حزارية مالتاتن بكمتا بزلات وهي بجنقت كنودو يبلن ترجم من بار مالت نرأسها مفكار ننبسها دمو كم نبسها غير كان سب مفكار سبكو سلام نمير channel تغتاتلتي كامير لكم أنحنا سلامنا كم سلام زلنا يسلام كتكونوا ملأتمتناي بارلو ما انتي حزنا لكم زبزنا دمو بديزي ولا زي فليزة لحنا حزنا لكم بزينا أدمنا لكي نعمتها من بار مالتنا أخذكم تاي مالتيو حدش تزخنكم دمو سبسكرايب لايك أي ترسعوا نبارا زخنكم دمو من برتاتعهم أي فلينا كلمنا تحسنا مخالكم سبسكرايب زيقركم سبسكرايب زيقورو ناس كامل جارشا حابركم تخاتاتلنا نولو هذا معلتي نرأسكم سلام تأيّا زنبر زلهو إلكم حاتيتكم تفضلوا من بار مالت ناخاتكم تاي مالتيو هيوات موساد راي أيكونن هيوات زلوهم كلهم ينبرو إيوم جن كلهم ترجم رخيبهم ملو مالت أيكونن ترجم من بار مالت نتي زلاتك حانتي هيوات نعخا نسبات بزت أقمهم من جدي كتقمالهم نسبات بزتقمهم من جدي كتقمالهم إلكا من كتقمالهم حتى حسولهم إلكا أيوم بزي سب من بار مالت مأكاب حفتي مسراح وين سم مزوع تراي يمسلهم جن ترجم من بار مالت أمتي نحنا كنقو أبتو نحنا نقبلو ندوليو بچا زي خونس أبتي نحنا نعلم نهنبا زي إيو زلنا حنتي نشتي في الشكتا نحادا زحازة نسب مهاب نكيد في الشكتا نحادا زحازنا سب مهاب ندخا محجاز ويدومو نحادا تسفاز أورزة سبن الله خلقا بمبال أزي ترجم هوات كالات سبات بسنكها ناتكا هلو الله خلقا هلو صبوك سمعهم كله شو إيها ترجم من بار تركب ترجم من بار مالت تركبو ترجم من بار مالت ጸገም ዘይብሉ ማለት አይሆነን ጸገም ዘይብሉ ችግር ዘይብሉ ማለት አይኮነን ህይወት ማለት አይኮን መከራ ህይወት ማለት መከራ ቃንዛ ዘሎ አይረኽቦ ማለት አይሆነን ክፋል እቲ ጉዕዞ እዩ ከምቲ ወርቂ በሐዊ ምስተፈተነ ዝደመቀ ሰብ ንኽኸውን ፈተና ምስ ሓለፈ እዩ እቲ ውሽጣዊ ጽባቐ ዝወጾ ቃንዛኪ ናብ ጥበበኝ ናብ ቃንዛኻ ናብ ጥበብ ስዕረትካ ደሞ ናብ ትምህርቲ ውድቀትካ ደሞ ከም ትምህርቲ ክትቀይሮ እተኽኢልካ ህይወት ትርጉም ምንበር ክትለብሳ ተጀምር ትርጉም ምንበር ማለት ካብቲ ትማሊ ወይ ካብቲ ጽባሕ የለን ተማሊ ሕልፍ እዩ ጽባሕ ደሞ ሕስነት የብሉን እቲ ኣነኳ እንኳ ትርጉም ክንህቦ እንክእል ግዜ ሕጂ እዩ ምስ ስራቤትካ ክትስሕቅ ከለኻ ምስ መሓዝትካ ጽቡቕ ግዜ ክትሕልፍ ከለኻ ወይ ነቲ ዘለካ በረከት እናመስገንካ ኩሉ ሻዕ ተመስገን እናበልካ ፈጣሪኻ እናመስገንካ ብሓቂ ትርጉም ምንባር
ትርጉም ምንባር ትነብር ከም ዘለኻ እሱ እዩ ዝርድአካ ህይወት ሓፃረያ መዓልትታትን ቢቅምታ ብፀላኢ ወይ ብጭንቀት ክንወድኦም የብልናን ትርጉም ምንባር ማለት ንርእስኻ ምፍቃር ትርጉም ምንባር ማለት ንሰባት ምሕጋዝ ትርጉም ምንባር ማለት ኣብ ዝኸድካዮ ቦታ ጽቡቕ እስስር ፍቕርን ምስ ሰባት ምግዳፍ እዩ ትርጉም ምንባር ማለት ንሰባት ደስታ እምበር ሓዘኖም ዘይኾንካ ደስታ ክትውም ተለኻ ንዓኻ ክንደይናይ ደስታ ከም ዝበካ ትርጉም ምንባር ኣሸይት እዩ ዝርድአካ ንፈጣሪኻ ኩሉ ግዜ እናመስገንካ ብዘለካ እናመስገንካ ይውሓዲ ንኣስ ተመስገን ክትብል ተለኻ እግዚአብሔር ደሞ ካብኡ ትርጉም ምንባርካ ይርድአካ ንሰባት ክሓሙ ክጭነቑ ከለው ኣለኹልካ ኢልካ ኣብ ጎንኻ ክትኮኖም ተለኻ ንዓኻ ዘለኻዮ ደስታ ምንባር ትርጉምካ እሱ ይርድአካ ካብ ሰብ ወዲኦ ተስኦ ተለኻ ንሰብ ትርጉም ምንባርካ ይርድአካ ኣይስእኒ ወይም ኣይወድቕ ማለት ኣይኮነን ማንም ሰብ ይወድቕ ይትስእ እዩ ግን ብዘለዎ ተመስገን እናበለ ክብል ከሎ ምንባር ህይወት ምክንያቱ እዚ ህይወት ሓፃርያ ዘለና ክነመስግን ከለና ግን ይውስኸልና እምበር ኣይኣነሰልናይ ንሰብ ተስፍኦም ደስትኦም ندل تخينا دمو نانا دستانا ايو دستا منبر تعينت منبر كم زلنا يلرد انا نايسب دستا منبر نايسب حزين ندل تخينا ترجم منبر مالت نسبات نمحجاز ترجم منبر مالت كابز خد كيو بتي صبوق تكبر أبز خد كيو بصبوق تكبر بصبوق سناي مصوا صبوق تكبر نخش أسرنت نخهلوكا مقداف إيو نسخاتكم لومي نهيوتكم انتي عين الترجم هبكم إلكم وحاسيبكم تفضلوا أبيكم وتصحفوا لي ناتورة خطوة لين زي أتنسل نيرا دستول ناي هيوات دقسية إنها كانت مهارلا دومو تسفاي جبر سكابهالي تحستو سكان راها دومو سلامك أنيات خنا لكم نبالي نيوغن كرب مساويجن من بار مالتي ما نمسا زرخوا مالنو كل سب زدولو يورخيو مالت هيخوني كن بزلو تمسجني له كنبرتلو أو يزقى نخراكب يودع يعني دستا زلو حيوتي زنبر هلقي زنا مارا ركات خينكا جن كل جزء أبجنكاتي خاتنبر كل جزء من بركة نوالو عينت منبر ترجم منبر كانوا على أي رداكي لذا الزابير دمو نو خنا مسجن بزلنا وهبطو بزحنا قرت واهي والنايو كنا نحنا بزلنا تسجل نايم على الناس تسجل تهاونا نقر علينا جن احنا أي رد النايم بر بزح ما نيوسف نايم على تسجل لويو زتوهاو نا بسجلنا بزتوهاونا تمسجني لنا من نقبله تمسجني الكحت نبرت لها دمو يوحدين أس بتعمي دستا زكاة ترجم من بركة زردك مالتيو نا ترى هذا التدريات مستني رسكت حالي تحسسنا راحة سلام كأني أتقن لكم